14/3/2013 صواريخ سكوت تنطلق شمال سوريا. الله أكبر. صاروخين سكود. الله أكبر. صاروخ سكود الثاني. صاروخين سكود في سماء العاصمة الطريق إلى شمال سوريا. الله أكبر إلى الشمال. الله أكبر على اللي بشار الأسد. الله أكبر. صواريخ السكود. الله أكبر. الله أكبر. صواريخ سكود، طيران ميج، قصف يواجهنا في جميع الأشياء، يواجه الشعب في جميع ما يتيح إليه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الصواريخ تضربها الطيران، طائرات الميج على الغوطة الشرقية. الله أكبر. الله أكبر. خليك عم تشوف صواريخ السكود، شوفهم. الله أكبر. الصواريخ على الغوطة الشرقية. الله أكبر. صواريخ هدول من طيران الميج. الله أكبر. الله أكبر عليك يا بشار أسد. ميج، سكود، قصف مدفعي، راجمات صواريخ، جميع على الشعب السوري. الله أكبر. الله أكبر.